انه ينسجن 10 سنوات لو يتزوج؟ ينسجن. 10 سنوات؟ اي. عادي؟ عادي. وتجون تواجهوني لو ما تجون تواجهوني، رب العالمين محلل اربعه. شنو رايك؟ ويانا هديه مقدمه من عطور ايليا. مشكور مشكور، شكرا. اذا خيروك بين ينسجن 10 سنوات وبين يتزوج وحده ثانيه؟ لا لا، ينسجن. اي، شكو بيه يطلع. هاي ما عندها دين، تبقيني بالسجن 10 سنوات، لك وحده همينه تساعدك. ايش تقول؟ يتزوج. يتزوج. حبيبي بابا. شي يتزوج وحده ثانية او ينسجن 10 سنوات؟ اتزوج. تتزوج؟ طبعا، 10 سنين. مو يروح من العمر 10 سنوات؟ كلش هواي. لا عاد، يبقى طول العمر متزوج اثنين؟ شرع الله اذا اكو خلل بالزوجة الاولى. لا، هو الشرع حلل اربعه. شو تقول؟ شو اقول انا؟ شو مضحيه بيك؟ كلش طبيعي 10 سنوات، ما تقولين 10 سنوات تروح من عمر زوجي؟ لا عادي، بالعكس، يم الحكومة. صون. من الحكومة. شكرا جزيلا. شيء يمشي بدون رجلين ويحكي بدون لسان. الغيم. لو خيروك يتزوج وحدة ثانية لو ينسجن 10 سنوات؟ لا، شوي ينسجن حلو. شلون؟ ينسجن حلو. 10 سنوات؟ اي عادي، نزور. شنو رأيك؟ 10 سنوات يروح من عمرك. لا، ما اتزوج عمي. كله يتزوج ويروح عمره، لا من هاي ولا من هاي. الله يساعدك. ايش اسوي؟ ما تقول ايش اسوي. لكم متزوجين؟ شلون؟ 25. ما شاء الله. عندنا سؤال إلك، لو خيروك ينسجن 10 سنوات لو يتزوج وحدة ثانية؟ لا طبعا، يتزوج وحدة ثانية وأنا قابلة. عادي يتزوج وحدة ثانية؟ اي طبعا، اذا يعني داري مثل ما اني داريته صار 25 سنة اقبل. الله. مثل ما احبه هم اقبل. بس ما تقبلين ينسجن 10 سنوات؟ طبعا، هذا فد شي يعني نهاية الحياة. 10 سنوات زين، هو ايش قد العمر واحد وينسجن 10 سنوات؟ يعني يعيش حياته. يعني بعده عنك تعتبرين نهاية حياة؟ بعده. شهر ما تقبل. شلون عم؟ شهر ما تقبل. أنا يوم إذا أروح لأهلي أجي بالليل، ما أبات، لأن هسه الأزواج يعني هسه بالوقت الحاضر، ها عيني، مو مثلنا إحنا يعني، فلهذا يعني الحياة احنا نحسها حلوة، أصدقاء احنا، مو بس أزواج. شنو رأيك عمو بكلام؟ ها؟ شنو رأيك بكلام؟ بنت عمي و على حب متزوجين. ها، على حب؟ اي طبعا. ما شاء الله. طبعا طبعا. الله يديمكم. الله شكرا جزيلا. يسلمك. حبيبي، السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ خير، ما طولت. احنا برنامج اربح مع عشتار مول، عندنا حزوره، اذا عرفتها تربح ويانا هديه مقدمه من عشتار مول. ثاني لو الكل يعني؟ الكل. مو اشكال. يلا. توكل. شيء يمشي بدون رجلين ويحكي بدون لسان. صوت. يعني والله هو هواي. شلون؟ جرس. موبايل، ما دا يخطر على بالي شيء. لو خيروك اي. ينسجن 10 سنوات لو يتزوج وحده ثانية؟ لا، ينسجن 10 سنوات، اكيد السجن. سجن. شلون؟ ينسجن 10 ولا يتزوج. ليش؟ ادمره غير، ما اقدر، مو بيدي، احبه غير. سجنين ولد، خل اتزوج فوقات. يعني تتحملين فراقه 10 سنوات؟ اتحمل، بس اجيب لي ضره ويشاركني بيه. فراقه 10 سنوات. 10 سنوات بالسجن، ما تخافي من الله؟ هسه مو جايب لك اكيد. يعني ينسجن، كلش عادي عندي. مأمنه بمكان معين ولا يروح بغير مكان ويدور. بس هذا حلال. ما يخاف، انا ما احب الحلال، الحلال هي. مصورنا، بس شوف لنا شلون بكلبه بيده، شلون بكلبه بيده. أنا بالنسبة إلي ينسجن أفضل من يتزوج. هو غير اني امها. لا لا، فرخ البط عوام الحج. مقصرة وياه، ليش ما مقصرة وياه، ليش يتزوج؟ ماكو داعي يتزوج. بس مثنى وثلاثة ورباع. هو الرجال أصلا ما تملي عينه وحده.